السلام عليكم أصدقائي، على بركة الله. غادي نبداو دابا باش نانستاليو في الغاسبيري لو سوفتوير غاسب ابي اللي غنقدروا نديرو به ان بوين داكسي. وشفنا قبل بحال اللي شفنا انستالينا افيك لو غاسبيري باي ايميجر، هذا البروغرام هذا اخترنا به السيستم اللي انستالينا في الاس دي كارد كما شفنا في الفيديو اللي قبل من هذا. دونك سي ان سيستم ديكسبلويتاسيون اللي مانستالي في الغاسبيري. بيان سور درنا الفورماتاج هو الاول بهذاك الاس دي كارد فورماتور، عاد انستالينا الغاسبيري وراسبيان، يعني هو الي بازي دو ديبيان ديال لينكس. وغادي نحتاجو واحد السوفتوير اللي غنانستاليو دابا، دونك ما غنحتاجو ديك لي انستركسيون ديال لينكس. دونك فاسيلمون غادي نانستاليو لو سوفتوير غاسب ابي هذا بواحد الانستركسيون، و va utiliser Putty هذا البروغرام هذا اللي غادي يقدر يعاوننا نتكونيكتاو يعني اترافير لو بي سي pour configurer le point d'accès بهذا السوفتوير هذا. انا غادي نوريكم دابا شويه كيفاش نتكونيكتاو الغاسب ابي ولا الغاسبيري pour installer الغاسب ابي. فوالا دونك غادي نلونسي الادفانسد اي بي سكانر. ديجا عندي مكونيكتي الغاسب اي بي الغاسب باي. دونك هذا سي ان سوفتوير اللي غيديتيكتي لي ماشين، اي حاجه مكونيكتيه في الريزو اللي عندي دابا في هذا الريزو دوميستيك ديالي. دونك il va détecter les adresses IP. c'est très important باش نعرفوا شنو هي لادريس الاي بي اللي غنتكونيكتاو ليها ديال الغاسبيري بي ولا باي. دونك هنا عندنا 103. الباسغيل ديال الروتور هي 192 168 11 اللي عندي انا. نورمالمون كتكون 192 168 واحد. دونك ديالي هي 11. انا غندير 103 دي غاسبيري غتكونيكتا اترافير هاد البروغرام ديال بوتي. جو ليس كلشي هو هذاك، غنتكونيكتا بدوبل اس اش لو بروتوكول. غيكون عندي هذا الميساج هذا اللي هو نورمال اون فوا كيجيك، يعني سيتادير تو بو تو كونيكتي كدير يس. ولو لوغين بحال اللي قلت لكم بور تو كونيكتي راسبيري باي هو بي اي، هذا هو لو لوغين. والمود باس سي غاسب بيري كما هي، يعني سميتو ديالو هو. من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي نشونجيو لان ضروري تبدلو. اون فوا كيكون عندك هذا الكورسور هكذا، دونك كتعني انك دابا تي دودون تقدر تكونيكتا، تقدر دير لي انستركسيون، تقدر دير لي كوموند باش تقدر. هذا هو المود باس. وغنديرو دابا برومييرمون واحد الابديت ضروري هو الاول لونسيوه باش كيدير واحد لاكتواليزاسيون الا كاينه شي حاجه في الغاسبيان السوفتوير، الا كان شي تحسن ولا شي اكتواليزاسيون خصها تزاد، لان ليماج اللي انستالينا كافيه. ولكن سي با ميشون مره نديرو ولا ملي غنانستاليو شي حاجه جديده. دابا حنا غنانستاليو غاسب ابي كنديروها مره واحده. دونك sudo apt get update ها هو سالا دابا. من بعد غنحتاجو نديرو واحد الابجريد. الابجريد اوسي حتى هو واحد ليطاب اللي غتدير لنا الابجريد ديال الماشين ديال الغاسبيري كوم ماشين. الابديت ديال السوفتوير، الابجريد ديال لا ماشين يعني في لو روم ديالها ولا في الابروم ديالها، يعني لي تشيبسيت لي انترن ماتيريال. غنديرو الابجريد افيك sudo apt get full upgrade ولا upgrade. غنوريكم دابا هذيك العمليه شويه طويله. sudo apt get full upgrade، اما full upgrade ولا upgrade. كوبي كولي هي بوطون دغوا ديال لا سوري ديريكتومون كتجي كوبي كولي في هاد لا فونيتر. هنا غيلونسي الابجريد وغيطلب مني واش كونتينيو وي، غنقول ليه يس. اون فوا غيديماري الابجريد غيتعطل شويه، غيتعطل تقريبا 10 دقائق 12 دقيقه حتى ل 15 دقيقه، حيت الابجريد فيه بزاف ديال لي فونكسيون، بزاف ديال الحوايج كيقلب عليهم السيستم في الغاسبيري باي، ماشي سوفتوير راسبيان بالحق في الماتريال في الكيرنيل ديال الماتريال، يعني لي كومبوزون ديال لو بتي اورديناتور هاردوير. غادي يدوز
chaque fonctionnalité reçue installée غادي يقلب على اي حاجه تقدر يعني الى لقى ما يحسن فيها selon اللي كاين في السيرفر ديال راسبيري باي هو هذاك راه هو HTTP. دونك غنخليو له شويه ديال الوقت باش ينستالي داكشي ودير الابجريد باش اون فوا غنخدمو في الراسبيري باي يكون عندنا اجور، اي باغ يكون فيكسي، اي اكتواليزاسيون دارتها لا ميزون ديال راسبيري غتكون عندنا باش ما نطيحوش في شي مشكل، لان بوتيت بارفوا تبغي تانستالي ان بروغرام ما يخدملكش. فوالا هنا ساليت دونك فوالا دازت الفول ابجريد على ما يرام. دابا اللي غادي نديرو هو غادي نلونسيو لانستالاسيون ديال غاسب ابي. بغيت نقول لكم قبل لانستالاسيون ديال غاسب ابي هذاك الميني اورديناتور ديجا كيجيب لي كومبوزون انتغري. واحده من لي كومبوزون اللي عنده هو الويفي. كاين واحد تشيب سيت اللي كيجيري الويفي. التشيب سيت كيبلاصي واحد الفيشي في السيستم ديكسبلوطاسيون. هذاك الفيشي نورمالمون غيدير لنا التبرزيط، غيدير لنا لي بارازيت، وما غيقدر ما يخليناش نكونفيغوريو الغاسب ابي البوان داكسي نورمال، حيت خصنا بحال نمحيو داك الفيشي اللي هو دو باز انستالي في الميني اورديناتور، وماشي غنمحيوه نورمالمون بحال اللي غادي اون فا لو رونومي. غادي نوريكم هو هذا اللي سميتو دبليو بي ا سوبليكانت كونف. ها فوالا سودو هاد الانستركسيون هذه هي اللي غنستعملو سودو. دونك سا فو دير كوبي لو فيشي اللي كاين في هذاك الدوسيي ودير واحد الكوبي بحالو وسميها اوتر شوز. فوالا بوان اورغ واحده سميتها كونف غنسميو غندير واحد بحالو باش نديرو اورغ هي اوريجينال يعني نخليو هذاك كوبي. من بعد فوالا اونطري كوبي كولي. غادي ندير دابا ريموف يعني اون دوا ليفاسي. احتفظنا بلا كوبي اون دوا افاسي هذاك الفيشي باش ما يديرلناش لي بارازيت في الانستالاسيون ديالنا. غالبا ما كيبغيش يديماريك البوان داكسي الا خليتي هذا الفيشي هذا. يا على بركه الله دابا غادي نانستاليو الغاسب ابي كوم سا انكونيكتاو للسيرفر افيك وحده من هاد لي زانستركسيون اللي كاينين. هاد لي ليني عندك وحده فيهم خدامه، دونك اي وحده الا خدمت لك شي وحده وعطاتك ايرور تكونيكتا بوحده اخرى. غالبا غادي يخدموا لك لي دو ولا لي 3 لين لي زانستركسيون. كوبي كولي اونطري ان اكسباكت توكن. داكور يمكن هاد الانستركسيون ما خدامش. غندير الانستركسيون الاولى. لو سيرفر بارفوا كيكون خصك تكتب l'instruction exacte une fois que tu entrée. Voilà عندك la version 2.6.6 هي الاخر اللي كاينه وكيقول لك voilà il va installer quelques fonctionnalités light TPD. donc ce sont des petits softwares اللي غيبدا انستاليهم. خصك تكمل الانستالاسيون وي كنقولوا ليه وي غادي يكمل الانستالاسيون. donc il s'agit de quoi quelques fonctionnalités. ديها le programme اللي سميتو غاسب ابي. c'est un programme يعني graphique وخانا كنستالي دابا avec des instructions comme ça comme في Linux à travers هاد la fenêtre هادي غادي نانستالي السوفتوير لا فيرسيون graphique. yes غندير هنا yes. you wanna continue yes. donc voilà it connecte à la maison la page web ديال راسبيري باي باش يقدر يانستالي هذاك لو سوفتوير اللي هو كومباتيبل غالبا مع هاد غاسبيان باستر ولا بوستر يعني لو سوفتوير السيستم ديكسبلوطاسيون كو جي انستالي في الراسبيري باي. مره غيبدا يطلب ليا عطيني دي كيسيون بوغ انستالي. يقول لي واش تو انستالي تو فو با انستالي دي فونكسيوناليتي، ولكن غالبا غادي نقول يس لان غادي نحتاجو كاع لي فونكسيوناليتي منهم le blocage ديال البوبليسيتي منهم الفونكسيون ديال في بي ان خصنا نانستاليها لان غنحتاجها ابري. بعد غادي نديرو كل حاجه فيديو ديالها اللي غتحتاجو ديروا هادشي هذا. دونك فوالا غنعطيوه لو طون باش يانستالي لي فونكسيوناليتي ديالو. et on va attendre à chaque fois غيطلب لينا ولا يعطينا دي كيسيون غنديرو y اللي هي yes. فوالا je n'ai rien à faire انا دابا في هذا لو مومون هذا. ça va passer rapidement bien sûr عندها علاقه مع لا ماشين ديالك، عندها علاقه مع البروسيسور اللي عندك في لا ماشين، وعندها علاقه مع لا كونيكسيون اللي عندك مرتبطه مع لو روتور ديالك.
دونك لا كونيكسيون انترنت كتعاون الا كانت سريعه حيت السيستم il est en train de chercher l'information من الانترنت pour l'installer في هاد الماشين ديالك اللي هي راسبيري باي. OK, donc des fichiers avec des nouvelles versions qui t'installent في الراسبيري باي. وهاد العمليه تقدر ديرها شاك فوا بغيتي دير لا ديرنيير فيرسيون ديال راسب ابي سوفتوير بروغرام، تقدر دير هاد العمليه اشاك فوا. غير هو لي كونفيغوراسيون الا درتي شي حاجه خصك تعاودهم حتى هما. الا عندك في بي ان انستالي ولا عندك شي حاجه انستالي tu as activé quelque chose خصك تعاود ديرها من الاول. فوالا ما غياخذش بزاف ديال الوقت، غالبا كياخذ واحد 5 دقائق هكاك باش يتانستال هاد غاسب ابي. et comme ça on aura la possibilité اننا نactiver le point d'accès facilement à travers واحد l'interface graphique اللي هي غتكون كنتكونيكطاو ليها à travers Windows. L'adresse IP اللي غتاسينيا automatiquement durant l'installation. Yes, هنا كيقول لي سي recommandé d'installer هاد لي سيسيون cookies. OK. Yes. قربنا نساليو. باقي لينا l'installation ديال control service. OK, yes. Je tape j'écris Y entrée. Et voilà. Ad blocking هي هذه البلوكاج ديال ديك لي زاد ولا ديال لي بوبليسيتي اللي كيجيو ديال البوب اب كندير لهم يس في يوتيوب في لوط دي سيت entrée. Voilà la façon d'installation. Et après, je pense, après le VPN. Voilà. Installer OpenVPN, c'est le protocole اللي غادي نحتاجو باش configurer le VPN في الفيديو ديال VPN. Yes. Entrée. حيت إذا ما انستاليتش هذا البروتوكول هذا ما نقدرش ناكتيفي ال VPN. و très important تستعمل الراسبيري pour VPN parce que ça marche très bien. Surtout بهذا البروتوكول هذا OpenVPN. وكيخدم مع بزاف لي فورنيسور ديال VPN بحال NordVPN بحال ExpressVPN. يعني كل فورنيسور كيستعمل بزاف ديال لي بروتوكول، واحد منهم اللي ساهل على لينكس اللي هو الOpenVPN كيخدم مع لينكس مزيان ديال الراسبيان بوستر. فوالا restarting private network دائما. اوكي ها كاع لي انستركسيون هادو نقدروا نديروهم افيك دي انستركسيون كومون نكتبوهم بيدينا، خص يكونوا حافظينهم ولا عندنا ديجا ايكري باش نقدروا نديروهم في هاد لا كونسول. حنا انستالينا هاد السوفتوير اوتوماتيكمون افيك اون سول لين اللي هو غيدير كلشي، غينستالي لينا كاع اللي غنحتاجو. غيقول لي خصك تدير ديماري سي بيان شيك انستالاسيون. غنقول ليه يس كليك Y entrée et je redémarre. Je vais perdre la connexion normale. غيعطيني هذا الميساج. je clique OK وغنسد هذه باسكو خصني نحلها من جديد. et après une fois redémarré انا نقدر نتكونيكتا افيك هاد الاي بي ادريس اللي كتعطى اوتوماتيكمون باليوزر نيم اللي هو لوغين ادمين et le mot de passe secret. هادو هما par défaut. Après غادي نشوفوا بان DHCP لو سيرفور اللي كونفيغوري وتقدر تبقى تاسيني ولا الراسبيري غيبدا ياسيني لي زادريس اي بي à chaque machine ولا dispositif connecté. Et si on va chercher le signal, donc le WSID, ça va être Raspi Web GUI et le mot de passe, ça va être Change Me. نقدروا هادشي كامل نقدر نبدلوه. Donc surtout le password خصنا نبدلوه, le mot de passe et surtout le mot de passe ديال الروتور. Voilà, il est redémarré. دابا غادي نطابي نقدر دابا انا نطابي لادريس ديالي دوميستيك. علاش؟ لان ماشي كونيكتي بالكابل دابا انا مع الراسبيري. الا كنت كونيكتي مع الراسبيري بالكابل نقدر ندير لادريس 10.3.141 ولكن انا مكونيكتيش بالكابل وحتى بالويفي باقي ما ديماريت. حتى يديماري ويطلع ليا في لا ليست ديال لي ويفي نقدر ندير هاد لادريس هادي اللي هي ديجا كونفيغوري في الراسبيري دابا. ولكن اونتر طون دابا نقدر جو بو اوتيليزي توجور لادريس اللي بها باش بديت اللي كان عطى لنا
ماشي هذه ديال 10 ولكن اللي كان عطى لنا لو روتور الى اسينيي الراسبيري اللي هي 103 192 اللي كتسالي ب 103. المود باس ديال لا كونسول ادمين اي كتبوا سوكري، هذا هو باغ ديفو كيتانستالا، من بعد خصنا نبدلوه. اوكي بحال اللي شفنا. اوكي ne pas enregistrer et voilà la console. عندي بوتي هنا، هذا لو بروغرام هنا الى ضربت هنا 168 11 103 لادريس هي نيت، خصني نبدل في الحقيقه واحد لا كونفيك قبل ما نديماري. غندير لو مود باس راسبيري اللي هو المود باس باش نتكونيكتا، لان غنحتاج ندير واحد لا كونفيغوراسيون قبل ما نديماري في هذا الغاسب ابي. هنا غندير الغاسب config سوري خصني ندير sudo rasp config non raspi sudo raspi config entrée. غيطلع لي هاد لا كونسول هادي. هنا نقدر نبدل الباسورد المود باس، غيقول لي دير جديد ديال كونيكسيون ديال راسبيري. هادي ماشي كونيكسيون ديال الغاسب ابي لو سوفتوير، غادي ديال لا ماشين. نيو باسورد change successfully. فوالا دونك اللي غنبدل، لا ماشي خلينا نرجع هنا ديال اللوكاليزاسيون باش نقدر نبدل التايم زون، يعني البلاصه اللي فيها الراسبيري خدام. غيطلع ليا واحد لو منيو، جو في شوازير افريكا كازابلانكا لان انا دابا في كازابلانكا. اونطري سيستيم غادي ياخدا، جو بونس هادشي اللي باقي اللي نقدر ندير هنا. جو في سورتير صافي لان درت لابديت فينيش صافي. نقدر نسد كاع هاد لا فونيتر وندير هنا سودو ريبوت، نقدر نغوديماغي باش يقدر، لان لا كونفيغوراسيون ديال بوين داكسي تقدر ما تخدم لياش الا ما كانش عندي لا زون البلاصه اللي فيها مانستالي فيها الراسبيري، بارفوا كيكونوا ان كونفلي. فوالا دونك غادي نغوديماغي دابا الراسبيري ونورمالمون خصو جينيري. انا درت المود باس خصو جينيري SSID. il est connecté avec le mot de passe اللي هو change me. انا ما مكونيكتيش بالADSL الروتور ديالي، مكونيكتي دابا بالراسبيري هو لو بوين داكسي. فوالا هنا نقدر ندير 10 علاش؟ لان مكونيكتي دابا بالواي فاي البوين داكسي. ولا ديت ادمين ودرت سكري خصني ندخل، لان دابا ما دخلش 192 لان ماشي اترافير لو روتور برينسيبال. جو دوا ميتر هنا لادريس لان مكونيكتي باغ واي فاي بوين داكسي، واختاريت هذيك الاس دبل اس اي دي ديال راسبي ويب جوي اللي هو ديال الروتور ديال الراسبيري ادمين اي سكري كونيكسيون. وخصني نبدل هذيك لو مود باس في الحقيقه. دونك فوالا قبل خصني نطلع نبدل لو مود باس في لوثنتيكيشن سكري لو مود باس القديم وغندير الجديد ديالي. دابا غادي نكتبو اي جو لو كونفيرم. فوالا صافي كيعطيك هاد العلامه بالخضر يعني الي اكtualisé. غنرجع للهوت سبوت غيطلب لي المود باس الجديد لان بدلته بيان سور. الانترفاس ما يعطيكش لاكسي. المود باس الجديد كونيكسيون باش تقدر تبدل شي حاجه. الهوت سبوت خصو يكون فيغ والدبل فيلان خصو يكون فيغ والكونيكسيون الي كونيكتي دابا يعني لي بوين داكسي الغاس ابي لو سوفتوير سيستيم. نقدر ندير ريبوت ديماغي ولا اريتي. وهنا نقدر نشوف لا فيرسيون ديال لو سوفتوير كان عندي انستاليا 2.66. دونك نقدر نستعمل دوطخ لين اللي استعملتهم هنايا، وشاك فوا بغيتي شي فيرسيون جديده تقدر طابي هذيك الانستركسيون بور افوار لا ديرنيير فيرسيون. دي اتش سي بي سيرفر بحال اللي قلنا هو عنده اي بي ستاتيك اللي هي 10.341.1. il va assigner هو لي زادريس ا شاك ماشين لي كونيكتي بوين داكسي. والهوت سبوت بحال اللي قلنا الي اونفير. كاين دوبل اس اس دي اللي هو نقدر نبدلو الغاسبي ويب جوي. سيكوريتي المود باس حتى هو تقدر تبدلو، وخصك دير سيف تشينج باش تقدر تخدم لك هذيك.
هنا دونك خدام لو بوان داكسي ولكن سون في بي ان. دونك الفي بي ان ما مديماريش ما عنديش. في الحلقه الاخرى في الفيديو الاخر غادي ندير لانستالاسيون ديال الفي بي ان، نقدر نديرها من هنا ديريكتومون. اون فوا غنكليكي في الاوبن في بي ان غيعطيني لي كاس فين غندير اليوزر نيم والباسورد، وخصني نختار واحد الفيشي ديال او في بي ان اللي غنوريكم كيفاش غنتيليشارجيوه. دابا الفي بي ان ني با ديماري، راه سي بور سا الي اون روج كي كلينيوتي، وخصو يكون بالخضر. وشاك فوا تي روديمار الغاسبيري الاوبن في بي ان خصو يكون خضر، سيتادير راك مكونيكتي من واحد البلاصه واحده اخرى باش تنافيغي انترنت ولا باش تدخل ستريمين ولا يوتيوب ولا هذا. دونك الاورديناتور والاكسي ديالك غيكون اترافير لو بوين داكسي افيك في بي ان الا اختاريتي تانستالي الفونكسيوناليتي ديال في بي ان في الغاسبيري باي 3 ولا اون دوطر فيرسيون. دونك هذا هو اللي ما يتعلق بالبوان داكسي، تري سامبل انتويتيف، ما كاينش ديك التعقيدات ديال لي انستركسيون لينكس ولا كتب. دونك انستالينا هذا السوفتوير دغيا وشفنا بان كومون الي اكتيفي باغ ديفو، عرفنا هما لي فالور ديالو في المود باس وشنو هما الشونجمون المود باس اللي درنا، وعرفنا الاي بي ادريس اللي كتجي باغ ديفو. وفي حلقه اخرى غادي نعطيكم دوط فونكسيوناليتي ودوط بروجي اللي نقدروا نستعملوا في هذا غاسب ابي. وهكا نكتفي بهذا القدر هذا، وحتى المره اخرى في البروجي الاخر اللي غنخدموا مع الغاسب بابي. السلام عليكم.